يلا نسمع رأيك من خلال القصيدة. نعم إن شاء الله. أقول أنا بقاع الربع. أنا بقاع الربع يا مزرعة الطيب، وسقيته بماي عين وزرع ما صاب. أداوي جروح كل الشجر والطيب، شاشة ما صرت بتفوح حطاب. الله. حذر كلش حذر وظنون ما تخيب، ما تصير بحرق القوس للشاب. يرميني ويخلي لسانه ويجيب غيره ويرمي غيره وما لها حساب. والنبي الله يوسف ما كان الذيب، ولد يعقوب اخوته كانوا الياب. الله. مو روحان واجر بعالم الغيب، صاحب زين ما صح بس بتراب، صحبة هالوقت مرهونة عالجيب، لو خياط ما خيطته بثياب. الله الله. صحبة هالوقت مرهونة عالجيب، لو خياط ما خيطته بثياب، لا يضحك صديقك يطلع العيب. بس ترفع شفته تشوف الانياب. وصحيح انا وهل بالحي معازيب، لكن مجبور عائن من ورا الباب. صحيح انا وهلي بالحي معازيب، لكن مجبور عاين من ورا الباب. حيايه وداحتي تمسخ والصيب، انا وياهم كذب ما نرهم اصحاب. وبقيت الوحد والحال تهذيب، حال المدرسه من غير طلاب. الله. ورتبت القوافي بقلم ترتيب، وانا الكل سؤال محضر جواب. وشيب بالشعر، شيب بالشعر، صدقني مو شيب، لأن ابيض قلب صار ابيض وشاب. الله.